السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اللي مهتم بالجديد والمفيد في عالم التطبيقات اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد ومفيد في عالم التطبيقات. في القناة عندي اقدر افك التطبيقات الحديثة اللي بتسهل عليك حياتك اليومية وتطبيقات الفيك وكمان التطبيقات الهكر. النهاردة ان شاء الله مع شرح تطبيق جديد واسمه ستي كيتشن هوتيلز فور فن. التطبيق ده مساحته 38 ميجا، محمله اكتر من 500 الف شخص. التطبيق ده تطبيق فرنسي، تقدر من خلال التطبيق ده ان انت لو قاعد في فرنسا وحابب تغير جو، حابب تروح فندق، حابب تاخد زوجتك، حابب تروح لوحدك، تغير جو، تقعد في فندق، تقضي ويك اند، تقضي اجازة، تقضي يومين بعيد عن البيت، عن الروتين اليومي بتاعك، تغير جو سواء انت لوحدك او انت واسرتك. بتقدر تحجز الفندق ده. التطبيق ده بيقدر يخليك تحجز اكتر من 2000 فندق في فرنسا في جميع الانحاء. فرنسا. عايز بقى تقضي اجازة، مصيف، اجازة، آه، اي اجازة عندك، اجازة عيد، ويك اند، نهاية اسبوع، اي حاجة من الحاجات دي. تقدر تشوف بقى الفنادق القريبة منك وممكن تشوف الفنادق البعيدة عنك لو عايز تروح مثلا مدينة تانية. وتقدر برضو تعرف على الاسعار وتشوف الخدمات اللي هتكون مقدمة ليك. فندق ال3 نجوم، الفندق ال5 نجوم، الفندق ال7 نجوم. كل فندق طبعا على حسب السعر بتاعه، على حسب الخدمة اللي بيقدمها. فندق بيقدم فطار بس، فندق بيقدم فطار وغدا وفندق بيقدم فطار غدا عشاء، فندق بيقدم اوبن بوفيه. فندق بيبقى فيه حمام سباحة، فندق فيه سبا وساونا وجيم وجاكوزي والحاجات دي كلها. طبعا كل حاجة بتكون بسعرها. فندق مثلا سعره 20 دولار، 40 دولار، 50 دولار، 100 دولار، او باليورو على حسب العملة اللي انت بتدفعها. كل ده بتقدر تعرفه وتقدر تحدد السعر قبل ما تروح، وتقدر تحجز كمان من وانت في مكانك الوقت اللي انت رايح فيه، سواء بقى تروح مثلا بعد اسبوع، بعد 5 ايام، بعد 10 ايام، على حسب الوقت اللي انت رايح فيه. وتقدر تدفع من خلال الفيزا كارت او الماستر كارد. تقدر تدفع قبليها بوقت كفاية بحيث ان انت ساعة لما تروح تلاقي الغرف بتاعتك محجوزة على طول، ما تروحش وبعد كده تلاقي مثلا المكان كومبليت او مفيش مكان او اي حاجه من الحاجات دي. ده كده الغرض من التطبيق وده فايده التطبيق. مشكله التطبيق انه بيتضمن اعلانات وبيطلب منك الاشتراك وشراء التطبيق، بالاضافه لان التطبيق بيكون باللغه الانجليزيه واللغه الفرنسيه ومفهوش لغات تانية. لو عجبك شرح التطبيق تدوس لايك للفيديو. لو عايز شرح تطبيق معين اكتب لي في الكومنت. لو اكتشفت ميزه او عيب للتطبيق في اي تحديث من التحديثات القادمه اكتبها في تعليقات الفيديو. بمناسبه لو اكتشفت ميزه او عيب اكتبها في تعليقات الفيديو، فده دايما تنويه بناء عليه في اخر كل فيديو، علشان لو اي حد شاهد الفيديو وحمل التطبيق ولا في حاجه مختلفه يكتبها في التعليقات. واحنا دايما بنثبت التعليقات بتاعت الناس سواء الايجابيه او السلبيه. الكلام ده بنقوله ليه؟ بنقوله عشان بعض الناس بتحمل تطبيقات موجوده على القناه بقالها فتره طويله، وبعد ما بعد ما تشاهد الفيديو وتحمل التطبيق تقول انتوا في حاجات موجوده في التطبيق انتوا مش قايلين عليها سواء ايجابيه او سلبيه. ده ببساطه لان وقت شرح التطبيق ما كانتش الحاجات دي موجوده. اما لو انت شاهدت الفيديو بعد نزوله بيوم او يومين او اسبوع او شهر هتلاقي كل الحاجات اللي انا قايلها هي اللي موجوده. طبعا الكلام ده بيكون ليه؟ بيكون عشان اللي احنا بنشرحها دي تطبيقات يعني بنزل لها تحديثات مستمريه. ممكن كل يومين، كل اسبوع، كل شهر ينزل للتطبيق تحديث يغير من معالمه كلها. عشان كده دايما بننوه على الموضوع ده. وشكرا، سلام عليكم.